كتجري؟ ياك والو باس؟ اش واقع؟ والو استاذه، والو، حيت استاذه مشى لي الحال، داكشي علاش جيت كنجري. مشى عليك الحال؟ ايوا فين هي المحفظه؟ شتك جاية بلا محفظه، جاية تقراي بلا محفظه؟ نسيتها استاذه، نسيت المحفظه، نسيتها مع الدورة استاذه اللي كندور، كنشوف الساعة كنلقى بلي مشى لي الحال وتعطلت، وانا نخاف منك جيت كنجري يا استاذه وانا ننسى المحفظه. ايوا دابا شنو؟ دابا تقراي بلا محفظه؟ ما يمكنش تقراي بلا محفظه، ضروري خاص المحفظه. منين انتي نسيتي المحفظة ديالك ديك الساعة نسيتي راسك، بلا ما تجي انتيا لاش جاية بلا محفظه؟ لاش جايه؟ دوزي دوزي يا استاذه، دوزي، انا مزابتك يا استاذه، دوزي. هيا مرام ونجلاء يعطوني شي حاجة نقرا بها. دوزي يا استاذه، الله يرحم لك الوالدين. ايوا اش غنقول لك ميسا؟ اش غنقول لك؟ شتي انتي وابراهيم شي مرة تركبوا فيا شي مرض ما ليه دواء، غادي نتمرضوني انتيا وياه، غادي نتمرضوني وتخرجوا لي على صحتي. ملي تشوفوني درت انتقال من هاد المدرسة هادي عرفوني درتو غير على قبلك وعلى قبل ابراهيم. غندير انتقال نحيد من هاد المدرسة هادي ونتهنى منها. شتي هاد المدرسة ما بقاش ندوز من حداها، على وديتك انت وابراهيم ما بقاش ندوز من حداها. صافي كرهتوني انا في هاد المدرسة هادي والله. لا شنو ندير شي انتقال ونتهنى منكم ومن كمارتكم. اوف يا لطيف، الله يهديكم، الله لا الله يهديكم. ناري يا استاذه، désolée يا استاذه، désolée désolée. أستاذة، أنا سميتي ربيعة وكنقرا في قاعة 12، وأستاذة التلميذة هادي اللي عندك ضربتني أستاذة بالاستراحة ولقاتني بحجرة سيلت لي الدم يا أستاذة. التلميذة عندك يا أستاذة ما مأدباش، ديما كتعكر عليا وديما كتقمعني وديما كتريشني، ودابا ملقاتني سيلت لي الدم من جبهتي، لقاتني بحجرة. قلتو مضاربين وزايده ميسا بالكذوب، ما حشمتيش؟ جالسة تقولي لي نسيت المحفظة في الدار وجاية مزروبه حيت تعطلت ومشى عليا الحال وانتي مفلقه البنت. ما حشمتيش يا ميسا؟ ما حشمتيش؟ والله لا شي نهار انتي غادا تقتليني، والله لا غادا تقتليني. ما دابا غناكلك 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 وما نشبعش منك، غناكلك على هادشي هذا اللي جالسة كديري، مفلقه البنت وزايدها بالكذوب. هذاك استاذه، سمحي لي يا استاذه، سمحي لي يا استاذه، انا مزعمه ديك اللي، سمحي لي يا استاذه. والله يا يماك اليوم لا سامحتك، غادا نقتل يماك بالعصا باش نعلمك تضربي بالحجر وتكذبي عليا. وشي دابا ربيعة اش درتي؟ شي دابا ربيعة اش درتي؟ صافي يا ربيعة، الله يسامح يا ربيعة. دابا قولي الاستاذة تسمح لي يا ربيعه، صافي الله يسامح. لا ما نسمحش ليك، غنتسناك في الخروج، غنتسناك في الخروج تتخرجي ونريشك ديك الساعة من شعرك نريشك. ديك المرة كنت جالسة كناكل في البطاطا والحرور ديالي، جيتي كليتي ليا بطاطي وحروري. وديك المرة كنت في الاستراحة جالسة نشرب العصير، جيتي طيرتي ليا العصير ديالي وشربتيه. وديك المرة جالسة كناكل خبزه فيها مريقه، جيتي طيرتيها ليا وكليتيها. ديما كتحكر عليا، انا نتسناك في الخروج ونريشك نريشك نوريك شكون هي ربيعة. دابا سمعيني يا بنتي ربيعة، سيري لقسمك تقراي وميساني غادي نتفاهم معاها نقتلي معاها بالعصا. ملي تخرجي برا المؤسسة ديك الساعة دبري راسك معاها. حنا دابا داخل المؤسسه، انا الاستاذة ديالها، انا اللي غادي نتفاهم معاها. خارج المؤسسة ديك الساعة دبر راسك انت وياها. يلا سيري يا ربيعة قسمك، راكي تعطلتي، سيري. ياك يا استاذه، ياك دابا كتحرشي عليا يا استاذه، كتحرشي عليا، كتقول لي خارج المؤسسة ديك الساعة دبر راسك انت وياك، تحرشي عليا يا استاذه، محشومه عليك. دابا سدي عليا يماك داك الدلقوش، سدي عليا داك الفم، سكتي سكتي يا المصيبة الكحله، سكتي. استاذه ربيعة قبيحة ومشات وخرجت منها استاذه، كلها خارج المؤسسة ما تقربش ليا، ما تقيسنيش، ما تضربنيش يا استاذه، سمحي لي يا ربيعة، انا مزوقه فيك، لا ما سمحي لي. وانا نسايلك انا خارج المؤسسة غنسمر عليك بحسره وغنفرقك كيما فلقتيني ونسيل لك تاني الدم. على ما فراسكش وما دخلاتني لا سانتريني وعندي السمطه الكحله، غنشدك غنسلخك غنسلخك وغنريشك غنريشك، غنشدك الكروشيه وحده غنطيحك. ما كنبغيش ندير فيك عقلي ونسلخك وتبقاي تبكي عليا، غنفلقك انا بحجره ونريشك ما درتي ليا انا نفلقك. ها بنتي ربيعة راكي تعطلتي على قسمك، سيري لقسمك تقراي، حتى حنايا تعطلنا على الدرس راه باغي نديرو الدروس نقراو. سيري يا بنتي ربيعة، قلت لك حتى الخروج خارج المؤسسة ديك الساعة دبر راسك انت وياها. وسيري يا بنتي ربيعة دابا تقراي. استاذه قلتي لي يا استاذه غادي نضربها استاذه، ونوض يا استاذه ضربيها استاذه، نضربها قدام عيني يا استاذه، بغيت نشوفها وهي كتاكل في راسها تمشي للقسم. ما مشيتش يا استاذه تاخذي لي حقي قدام عيني، تشوفك كتلقيها قدامي غتحكرت يا استاذه، ما تحكرت، خذي لي حقي. ربيعة. ماشي انت اللي غادي توريني شنو غادي ندير. قلت لك سيري لقسمك تقراي وغادي نعيط لك على سعادة المدير يجي لي. يلا سيري لقسمك تقراي. شوفي يا استاذه، شوفي يا استاذه، اش كنتي قالت لي، عبرت عليك. شوفي يا استاذه، شوفي يا استاذه، خذي لي حق يا استاذه. انا استاذه من هنايا بغيت نبدا استاذه، انا ما نتحركش من هنا تاخذي لي حق. انا ما كنتحركش، انا حتى كياخذ لي شي حد حق عاد كنتحرك. انت اللي تاخذي لي استاذه حق قدام عينيا، نشوفك كتصلخي عاد نمشي نقرا لي، نمشي لقسمي. وليني انت ربيعة بخويستك، تنتي جلاخه كثر من هزيتك تنتي عليها. كوني تحشمي ربيعة وسيري بحالك، سيري قسم، كوني تحشمي، كوني تحترمي اللي كبر منك. تنتي بحالك بحال ما كتحترموا كاع اللي كبر منكم. أستاذة، شفت أستاذة، أنا ربيعة اللي كنحترماتك أستاذة. سمعي يا ربيعة، أنا ما كنحترمش أنا أستاذتي، راه كنريش ولا كنسخو، إلا أستاذتي، إلا أستاذتي أسماء تحميقي تجاوبني معاها بالهضرة، وراه كبيرة خصك تحترمي، مشيتي تبقاي تعطيها في الكلام وتجاوبي معاها بالهضرة، خصك تحترمي، راها أستاذة ماشي صاحبتك المؤسسة هادي. سالات كي دايرة، صافي قالت لك سيري بحالك، سيري بحالك، اش كتسناي؟ دابا مايسة كتحامي عليا، كتحامي عليا انت وستاتك انت. شو استاذة، شو استاذة، اش كدير وما قديتيش استاذة شوي؟ استاذة انا تعرضت للعنف والضرب والطريقة وكلشي مع التلميذة هذه اللي عندك، تعرضت لكلشي مع التلميذة. نكون كناكل طاير اللي ماكلتي، نكون غادا كتمشى في الساحة تنقز عليك وتظني مش عارف تحكم عليا داك الضحك ديال الباسم، نكون كندير شي حاجة تجي تدفعني طيحني. ضروري خاصك دير ليا شي حاجة ضروري. ديك النهار شافت امي قالت لي بعدين ديك البنت ميسة بعدي منها، ما عجبتنيش، ما صالحاش ليك. هي ما عجبتش امي وانا ما سمعتش هضرت امي، ما سمعتش الهضرة، ما عجبتنيش، ماشي بلقاني بلقاني مش ماشي. هضري معايا استاذ، خدي لي. ميسة جلسي بلاصتك، ما بغيتيش تمشي راه معاك قسمك تقراي، ما بغيتيش تمشي حيد، انا نعيط على سعادة المدير هو يجي يتفاهم معاك. ما بغيتيش تمشي انا لا نعيط استاذ، لك. لا استاذ، ما تعطيش المدير، المدير لا استاذ، المدير لا. صافي استاذ، انا نمشي لحالي ونسمح في حقي يا استاذ. صافي انا نمشي لحالي، واخا تحكرت يا استاذ تحكرت، ولكن انا ميساء ما ندوزش لك هادي. غنمشي نجيب لك امي نفلقك ونجيب لك امي، نجيب لك امي تاخذ لي حقي، ما تجيش تاخذ لي حقي، امي تاخذ لي حقي. ما نمشيش لحالي يا استاذ، انا غنقرا القسم، انا غنقرا القسم. والله يماك لا بقات فيك، ياك ما تسحب لك دوزتها ليك، ياك ماشي حيت درت في ربيعة وغوتت عليها وجريتي عليها تسحب لك انت دوزتها ليك. اي ربيعة زادت فيه وما احترمتنيش وبختها وجريت عليها، ولكن انتيا غندير لك كثار منها حيت ما عندكش الحق تضربيها داخل المؤسسة وبالحجر. واش عندنا السيبه هنايا؟ قولي لي واش عندنا السيبه باش تضربيها بالحجر وزايداها بالكذوب؟ يلا هزي يماك رجليك، يلا سربي دغيا سربيني، راه باغا نبدا الدرس. قلت لك هزي رجليك. ولا أستاذة إلا جبتني يا أستاذة، عيطت لي الوالدة أستاذة، عيطت لي أمي، إلا أمي أستاذة، إلا أمي، أمي ثم أمي ثم أمي ثم أمي، وبتعيش فينا أستاذة. أمي كون عيطت لي با ماشي مشكلة أستاذة، كنت غادي ندوز عليها، ولكن عيطت لي أمي ما دوزتهاش ليها، ما دوزتهاش ليها، جبت لي أمي وأنا نطلقها، ما جبتش لي أنا أمي، ما تعايرهاش. واخا تعايرك باباك ماشي مشكل دوزيها ليها، ولكن تعايرك ماماك ما دوزيهاش ليها. على مال هذاك ماشي باباك مسكين، مال ماشي باباك. شحال تهضروا راديو تقلد الادب، شحال تقلد الادب والهضور. أستاذة ماشي قلة أدب فيا ولا الهضور أستاذة، أنا با أستاذة سمح فيا أنا وخويا، سمح فيا ملي كان عندي عام، عمري شفت أنا با كيدا سمح فيا ومشى تزوج مرا أخرى وخلاني أنا وأمي وخويا حمد، ومشى تزوج مرا أخرى ولد معاه ولاد وكيقراو في privé وديما مخرجهم وديما مساريهم وخارج المغرب أستاذة، خارج المغرب، كل مرة فين دايهم مسافرين، مرة لفرنسا، مرة لكندا، مرة لأمريكان، كل مرة أستاذة فين دايهم، كل مرة مفرعهم. وحنايا أستاذة ما كيعتقناش لا مع صدرية، لا أستاذة صدرية ما يعتقناش بها أستاذة، وكيعيط لينا كامل بحال ما كاينينش، بحال عمرو عرفنا أستاذة، ودابا مع مرتو وولادو الآخرين، وحنايا سامح فينا با. داكشي علاش قلت لك أستاذة أمي ثم أمي ثم أمي، وبا ما عنديش معاه، داكشي علاش يا أستاذة. قول هكاك. يلا هزي ما يسالش لك على رجليك، ما عندوش كان هاد الفعل هادي اللي درتي، ضاربه البنت بالحجر ومخليه دمايتك كتسيل. خصني نأدبك، باش غادي نأدبك بالعصا. يلا اري ما يسالش لك، هزي رجليك. ياك أستاذة ما بقيتش فيك أستاذة، وخا عرفتك أستاذة قصة حياتي، ما بقيتش فيك أستاذة، ما حشوماش عليك. دابا ما يسال رجليك خلاص وبركة من قلة الادب. حتى انا با طلق امي ومشى تزوج مرأة اخرى ولد معاه وخلانا حنا وعمرنا شناه، وكبرت راسي براسي وقريت راسي براسي وكافحت راسي براسي ووصلت راسي براسي، وصلت لهنايا باش تحمقوني نتومايا. دابا ما ساعة جيت خلاص وبارك من هاد قلة الادب وتحمقي فيا. ناري شحال قاصحة أستاذة. واخا أستاذة واخا. باش المرة الجاية تعلمي يماك تضربي شي حد بالحجر وتسيلي ليه الدم. حمقتوني انا، حمقتوني حمقتوني. ديري عقلك ديري عقلك وديري عقلك، حمقتوني وتحمقوني معاكم. شفت ابراهيم باقي كاع ما جا، عاوتاني تعطل بحال ديك المرة. عاوتاني يجي معطل ما تغوتش ليه، غدوي معاه مزيان وتقولي سير تجلس بلاصتك، وانا ملي نجي معطلة انايا تبقى تغوت عليا كدير الفرزيات. استاذه كدير الفرزيات، استاذه استاذه ابراهيم استاذه راه تعطل، استاذه باقي كاع ما جا. واش انت يا شغلك يا ميسا؟ واش انت يا شغلك؟ مازال يلا كريتي العصا. واش هاد الفضول هذا اللي فيك؟ هاد الفضول يلا كريتي العصا وباقا كتبكي ومازال كدوي. وديري عقلك يا ميسا، ديري عقلك. صافي سمحي لي يا استاذه، الله يهديني يا استاذه، الله يهديني يا سيدي، يا ربي تهديني من هاد النظر اللي فيا، يا ربي تهديني. ما كنتو جالسين كتشوفوا فيا شحال زاده، كتشوفوا الجواد اللي عندكم ولا نتوما حاضرين على يدك ولا الصبور على يدك. اوف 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 منك، قهرتيني انا، قهرتيني وعصبتيني انا. شي كون كنتي بنتي كون حكيت لك السودانية في فمك باش تعلمي تسدي داك الفم وما تبقايش تدخلي الفضول وتبقاي تسكتي شوية. اوف يا لطيف، الله يهديك وصافي. هذا ما نقول لك، الله يهديك. السلام عليكم يا أستاذتي الجميلة الرائعة. ايوا على سلامتك ابراهيم، جيتي تا انت تقرا. ايوا مالك ابراهيم، شك جايب الباليزه؟ غتقرا ابراهيم الباليزه؟ مالك جايبيها؟ ولا يا أستاذة جيت نودعك يا أستاذة، نودعك يا أستاذة ونتسامح معاك يا أستاذة ونمشي يا أستاذة في حالي. جاي تسامح معايا؟ على مالك ابراهيم، فين غادي؟ غادي العمرة؟ ولا يا أستاذة، وانت يا أستاذة راني غادي الميريكان يا أستاذة، غادي الميريكان. اقول لي يا ابراهيم، واش دابا ابراهيم انا اللي كنحلم ولا انت ابراهيم اللي كتحلم؟ واش هادشي هذا بصح ولا غا كنحلم ولا جاب ليا الله وقلا كنتخايل؟ ولا وقيلا انت اللي كتحلم ماشي انا اللي كنحلم. ولا يا أستاذ، وهادشي هذا يا أستاذة راه بصح، ما كتحلمي انت ما كنحلم انا. وانا غنمشي يا أستاذة الميريكان، نقرا في ميريكان يا أستاذة، نقرا في ميريكان. ما طفرتيش في القراية حتى في المغرب، عاد قالك طفروا في ميريكان. قول يا ابراهيم، كي درتي لا غادي تمشي لميريكان؟ كيفاش غادي تمشي لميريكان؟ استاذه استاذه هذا قرعه، قرعه ديال الميريكان وتعزل ياه، دار قرعه قرعه. انت يا ميسا ما كتقديش تسكتي ياك، ما كتقديش تسكتي فمك ياك، بالضرورة خصك تقولي شي حاجة وما تبقايش ساكته. يا ريت انا شي ما كنسكتش. وانت شنو القرعة ديال الميريكان؟ ما عارفه والو، قلتي سكتي والله ما تبقايش تهضري بزاف. واستاذ دابا خالي يا استاذ 4 سنين هو كيقاد ليا في الوراق، ويلا خرجوا لينا استاذه، يلا دابا شي 2 سيمانات بحال هكا خرجوا، ويلا قطعنا البي ديال الطيارة باش نمشي يا استاذه في حالاتي. وما كنتش يا استاذه باغا نقول حتى ما يسالنيش حومتي، وعاد وصلها لكلشي، وخويا احمد يشد معايا السكير والسم ويولي كيغير مني وكلشي يحقد عليا، وانت عارفه استاذه الحظيه وبنادم ما يقوص عليا، والاخر ما تصدق حتى حاجة صادقة ليا. اللهم خليتها مستورة، كيقول لك حاجة مستورة كتصدق، خليتها مستورة استاذه وهي صدقات، وانا نمشي ليا نمشي لميريكان ونقرا في ميريكان. دابا راه البي واجد قطع. انا ال billet ديال الطيارة وغنمشي دابا استاذ. ايوا مزيان ابراهيم، مزيان، على سلامتك ابراهيم. ايوا نتمنى ابراهيم ملي تمشي تما تقرا احسن ملي كنتي هنايا، وتولي تما كاينه احسن ملي كنتي هنايا، وتولي قاد براسك وتولي راجل، وتحيد داك الهبال اللي كدير هنايا. وداك الهبال اللي درتيه تما راه ما صالحش لك ابراهيم، غتبقى ديما اللور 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 اللور. داكشي ديال هنا وداك الهبال ديال هنا خليه هنايا، ملي تمشي تما كاين ولي واحد اخر، ولي راجل ولي قاد براسك. ايوا طريق السلامة ابراهيم، وتوصل ان شاء الله بخير وعلى خير. طريق السلامه. وانا استاذه جي دابا نتسامح معاك استاذه، انت يا استاذه هي احسن استاذه، اسماء احسن استاذه قراتني، وشكرا لك يا استاذه على حسن التعامل ديالك وحسن التفاهم ديالك والطيبه ديالك والتفاهم ديالك، وبغيتيني نقرا استاذه ونزيد القدام، وكتغوتي عليا على مصلحتي وكتضربيني على مصلحتي، وكنشكرك بزاف استاذه. وشكرا انت نجلاء ومرام، سمحوا لي الا درت لكم شي حاجة ولا قمعتكم ولا عايرتكم. انت يا بنت حومتي ميسا سمحي لي وكنعتذر منك حيت كنبقى معاك ديما، ولكن راكي عزيزه عليا، كون ما كنتي عزيزه عليا كاع ما نبقى نقمع فيك. وانت يا اميره سمحي لي حيت اخر مرة قمعتك، وسمحي لي بزاف، احسن بنت لقيتها طيبة من احسن خلق الله. سمحي لي يا اميره، والله لا سمحي لي. وانا دابا نمشي لميريكان، وما نمشي لميريكان نقرا تما، واخا ما نقراش نتعرى ونخدم على كتافي ونخدم على راسي، نعري على كتافي ونخدم على راسي، ماشي بحالنا في المغرب ما ندير والو. وسمحوا لي كاملين بزاف، سمحوا لي الا درت لكم شي حاجه، وكنعتذر منك يا استاذه مرة اخرى، وكنعتذر منكم كاملين، سمحوا لي سمحوا لي سمحوا لي درت لكم شي حاجه، حتى انا مسامحكم الا درتو لي شي حاجه، انا مسامحكم. ابراهيم ابراهيم اسكت بلاصتك، ابراهيم اسكت بلاصتك كبيرة. ابراهيم شكون ابراهيم اللي يعمل امي البوطه؟ ابراهيم شكون اللي يهضر عليا؟ شكون ابراهيم اللي يدافع عليا انا؟ ابراهيم شكون اللي يدافع عليا؟ شكون اللي ياخذ ليا حقي؟ ابراهيم شكون اللي ياخذ ليا انا حقي؟ ابراهيم شكون اللي يدافع عليا ملي حقر عليا شي هذا؟ ابراهيم شكون؟ ابراهيم شكون؟ مشيتي يا ابراهيم وخليتيني، مشيتي. سمعوني، ما نقدش انا نقريكم هاد الحصة هادي، ما نقدش نقريكم. اثر فيا ابراهيم، بقى فيا ابراهيم مسكين، اثر فيا، واخا مسكين كنت كنضل نغوت عليه وكنت كنضل نضربو، واخا هكاك عزيز عليه انا، وبقى فيا ومشى مسكين، مشى وخلى بلاصتو، بقى بلاصتو كبيرة بلاصتو. كان مرة يضحكنا ومرة يحمقنا ومرة يعصبنا، واخا هكاك عزيز عليا ابراهيم، واخا كنت كنغوت عليه ونضل نضرب فيه، واخا هكاك عزيز عليا انا مصلحته، كنت كنغوت عليه ونضربو، ودابا ها هو مشى وخلانا وخلى بلاصتو خاوية. ما نبقاش نقريكم هاد الحصة هادي حيت اثر فيا ابراهيم وبقى فيا مسكين. صافي غير ديروا اللي بغيتو، انا نتكا شوية نرتاح، راسي ضرني.